عليكم. النهارده جاي اكلمكم على اثر جانبي خطير. لو حد عنده حب الشباب، ابنه او هو بياخد ادويه لحب الشباب، في دوايين ما ينفعش ابدا يتاخدوا مع بعض. ليه؟ لو اتاخدوا مع بعض هيسببوا ارتفاع قوي جدا جدا في ضغط المخ، الضغط اللي في الجمجمه، وممكن يعمل ورم في المخ، وفي النهايه ممكن يعمل عمى دائم، فقدان للبصر دائم، يعني ما بيرجعش تاني. ايه الادويين دول او ايه الحاجات اللي ما ينفعش تتاخد دي؟ اول واحد دواء اللي بيحتوي على الايزوتريتينوين، وفي اسماء تجاريه منه معروفه زي الرؤاكوتان وزي الايزوتريتينوين بالاسم وزي النيتلوك وغيرهم، ادويه تانية بتحتوي على الايزوتريتينوين. ما ينفعش تتاخد مع ايه بقى؟ ما ينفعش تتاخد مع المضاد الحيوي اللي اسمه دوكسي سايكلين اللي موجود في الفيبراميسين او الدوكساميسين او اي دواء تاني بيحتوي على الدوكسي سايكلين. ممنوع منعا باتا الدوايين دول يتاخدوا مع بعض، والا هيعملوا ارتفاع للضغط قوي جدا في المخ، وممكن يعملوا زي اورام او فقدان للبصر دائم. خلي بالكم، ولو حد بياخد ادويه عرفوه انه ما ينفعش الاتنين دول ابدا يتاخدوا مع بعض. سلام عليكم.